كورونا دارت الحرمة. قلت لك 86 80 عام و6 سنين. ها اي وفطيت وفرحتوا. الله ينجح البلاد. حنا نطلبوا ينجح، حنا كبار نجح، الله ينجحكم، الله يحفظكم، الله يستركم. والله ماني طايق، والله في الدار ومانيش نجم نحس ولدي، مانيش نجم نمرق، والله ماني نجم. الحمد لله هو فوطيت وجا الفوط مليح، جا نزيه وزين على حسابكم. واه واه جيت نفوت على الجزائر العظيمة، واه الجزائر الجديدة، واه صايب ولدي. ها والحمان ولدي، هاو جيت بكري في طعمينا مريضه، فيها السكر ولدي، فيها السرطان، فيها دي la chimio. واه ولدي هي صحيت ولدي. ان شاء الله بغيت نقعد حتى العشية ومع عليها قلت انا لا نروح الصباح نفوطي، فوطيت الصباح خير من العشية الحمان. والله يربح اللي يربح، اللي يديها ان شاء الله يتفكر قلاليل. احنا مغبنا وحنا قلاليل وحنا خدمنا في هذا في هذا الجزائر تاعنا، بصح ما دينا منها والو. انا 20 عام خدمتها شبكة، كلاو لي حقي وقاعدة هاكين، بصح في الفوط الفوطي انا الاولى. معليش ربي كاين، وان شاء الله ربي يكون مع القلالين مع الفقراء والمساكين، هذه اللي نطلبها.